عالم الطب عم يتطور كل يوم، عالم الطب التجميلي عم يتطور كل ساعة. نحن كتير محظوظين لنستعمل هذا التطور لمصلحتنا.